صدق هذا لو انك طابخنا الكرك هنا يا صالح. Wow يا سلام. Wow خلك ايش ما عودت. الله تبغى الصدق يا زين الارض منظر يخوف والله. قاعد انا خيالي توسع. يا سماء اقلعي الافلام اذا جاء وغيض الماء جاهم مصيبة عقب سوى الجسر كذا وطاح وحفر واحد بقع راسه. تعال يا صالح. تعال يا صالح. صالح محمد تعال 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 اوريك. تعال تعال. لا تعال تعال. عليك مني ترى انا اكبر. لا لا تخصص خصم. تعال تعال والله صدق ذي انا اكبر. تعال. ازين شعور بهالمطر وبالجو والعلو لابد انك تفضفض. فضفض تفضفض مثل الصراخ. شوف مثل كذا ناظر. يا سماء اقلعي وغيض الماء. لا لا وقضي الامر. هذه ايه. اقلعي نبغى آية ذي. احنا نبغى الماء. طيب اللهم ارزقنا يا رب. انا هنا لتمطر السماء على راسي واستشيط غضبا. عجبا تحاول لا فناء لثائر. أيوه. انا كالقيامه ذات يوم آتي. المطر جميل والسماء جميلة في هذا المساء الجميل. جميل. أنا في سبيل المجد ما أنا فاعل، عفاف وإقدام وحزم ونائل. إني لمن قوم يعز عليهم قتل الرعاة ودمعة الحسناء. أوف الرعاة ودمعة الحسناء هذه. لا لا الحسناء اللي تحت. إن كنتم أنتم صقور الأرض فإني أنا من طيور الأرض السماء. عزيز. لا أنا نعم ما شاء الله. اسمعوا وعوا. أنا هنا وعوا يا أخوي فكنا من الأرض. أنا هنا لوحدي وأنتم في الهباء. إن كنت وحدك فأنا معي رب العالمين. الله. ايش رايك؟ الله يرد. يا صالح شوف اجبني. دقرت الكورة بالله. ها النزله محمد المسعود بلش. ما ادري شلون ينزل والله قسم بالله انك دعست عليه يدي. لا لا وخر. لا سأخمك لكن اخاف على نفسي يا من السقوط. تدرون وش الشين؟ الشين انك تزلق وتطيح تكسر ذي وهلك طايح ومخصوم عليك. ومصاب ومصاب ولا استفدت لا ذي ولا ذيك. طيب. طيري بالله طب يا الله بالله طب محمد. ايوه خليك يا الله. تبيني قريت؟ هاي يا الربع. تبيني قريت؟ جو جميل يا عوال. حسيت باحساس الطويرش صح؟ ايش شو يا محمد هل ترى ما أرى؟ إنه جو جميل وجبال شاهقة وغيوم تتخلخل في وسط الجبال. انظر إلى السماء والأمطار تتساقل. أصبر يا الطيرش الحين حسينا بشعورك لما أنت تكون طويل. والله قهرهم والله. طيب الحين ننزله كيف؟ ما عليك ننزل. انظر يا محمد هل ترى الشلال؟ نعم إني أرى الشلال يتخلخل بين الحجارة. إننا نراه وهم لا يرونه. اقهرهم اقهرهم ليزداد غيظهم. ايش؟ تك عندك خذ راحتك انا اجيب لك سلم. ايش تبي؟ خلهم هم ينزلون. يلا شوف محمد. محمد سلم. هل ترى ذاك الجبل؟ نعم نعم. ما رايك فيه؟ انه جميل جدا. تنظر الى الماء كيف يسير. انظر انظر الى الطيور تحلق فوق الجبل. نراها نحن وهم لا يرونها. لا يرونها سوى خرافا. لا يرون الا وجوههم المغبره. ها ابو صالح شوف كيف صالح خله والله. تعال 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 كمل. صالح رايح. نقر خادم حميد ومحمد الذوالي. يلا يا محمد. نعم. هل ترى ذاك الطير الجميل؟ نعم اني ارى طيورا جميلة وجبال جميلة لا يرون سوى علامة زد رصيدك. اننا نرى وهم لا يرون. اننا نرى. وهذا مشكلة ذا بنقهر وقهرنا باللحن. اننا نرى وهم لا يرون. ها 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 يا لجمال المنظر. خلينا ننزل خلينا ننزل مشان. ودعوتني وحدي. ودعوتني ما دعيتني. ادعوك الى النزول. لا لا وش وتركتني. صالح وينك؟ بس لحظة يا محمدني وناوي في غيابك. دامك اللي ناوي الفرقة بقول اللي بقوله. لا بس يبي اوه لو اوه لو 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 ولد يو شكرا يا طويرش. كذا بالعلبه. بس لحظة يا مهملني وناوي في غيابك. اوريك الغياب. دامك اللي ناوي الفرقة بقول اللي بقوله. انت يعني لا نويت تغيب باقف عند بابك. لا وربي تاقف الدنيا وانا تاب الرجولة. ما تعودت اتبع المقفي ولو حضرت جنابك. روح عساها خيرة والدرب لك عرضه وطوله. روح لجابك مجيب الغيم واترك لي صوابك. جيت حلم ورحت حلم تشبه احلام الطفولة. من تبول من طعن هالقلب والدرب انتهابك. يا ثقل خطواتك البارح وهالليلة عجولة باغي الفرقة. جعل ربي عجل في ذهابك. باعن قلب لك الله كنت ما تحلم تطوله. من يلومك شايف حالك وفي بداية شبابك. طاغي تجرح قلوب الناس تحسبها بطولة. الله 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 يا حمد السعيد. وطلال الرشيد يقول يا محمد، طلال الرشيد الشمري، آخر الحب ذقت الحب في أولك، ويا أول الشوق أقصى الشوق ما ينتهيك. علمتني كيف أعرفك لين صرت أجهلك، ضيعتني في متاهاتك وكنت أرتجيك. حبيب الأحلام يا بعدك ويا مقربك حرام، يكفي تبعثرني وأنا أحتويك. إن شفتك بحلم كذبته لين أنتشيك، وشفتك بعلم صدقته، إن شفتك بعلم صدقته وأنا أتوهمك، وشفتك بعلم كذبته لين أنتشيك. أخاف أغمض عيوني والرمشت أفقدك، وأخاف أفتح وتصبح حلم ولا ألتقيك. ها يا كابتن، هذا العلو، هذه رسالة، هذا العلو. كل من أراد أن يطمح إلى المعالي تجيبك واحد يرقى ويطيح. كل من أراد، اسمع جوابي، كل من أراد أن يطمح، كل من أراد أن يطمح إلى المعالي صعد إلى العلو. فنادى في السماء أن حققي حلمي، أيقظي هممي، أنا أريد أن أصنع مجدا لن يصنعه غيري. وجعل وجهه مات. هل قمتي فوق همومي. أبو ملفي، أبو ملفي، أول شيء أكثر ناس يصعدون للقمم والأذى القرود، هذه نقطة. النقطة الثانية، اسمعني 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 يا ولد، يا ولد أنت مركب مضاد فيروسات بحالك على كلام. تدري إنك مستانس بالمطر ليش؟ لأن ما يستانس بالمطر إلا الفقمة. يا فقمة أنت ومشيتك اللي كذا، أشوفك مستانس. طيب علشان ما تأثر على الجو، عشان ما تأثر على الجو يا حبيبي. يا control طفوا speaker يا حبيبي عبد الرحمن المطيري، طفوا ال speaker. خليني على جو، الله يجزاك خير. سل عن قريش كيف حيرتها وكيف نفرتها في السهل والعلم. تساءلوا عن عظيم قد ألم بهم، رمى المشايخ والولدان باللمم. يا جاهلين على الهادي ودعوته، هل تجهلون مكان الصادق العلم؟ لقبتموه أمين القوم في صغر، وما الأمين على قول بمتهم. يا أفصح الناطقين الضاد قاطبة. سالم سالم سالم، ترى يمديك لو بغيت، والله انك قدها يا اخي. الجو والله جميل، انا عارف، انا اخوك الجو والله جميل. راشد ما حد سالك، اكلم سالم. okay انا عارف، انا يمديك، معليش مع احترامي الشديد لك. انا لا لا هو شوكت، شو اسمه حبيبي يا شوكت، يمديك حبيبي يا شوكت. الجو جميل، الجو رهيب، كفو والله يا سالم. والله لو تشوف الاماكن مساعد لا يفوتك، لا يفوتك. الجو مع الجبال، مع السحاب اللي نازل. ارقى الوحيد اللي رحمت. ها؟ او ابراهيم كفو، ما عليك لا تسمع، انت عقد نفسيا، ودي ارقد لكن السمنة ما تساعده، فبالش الضعيف. خله والله اتحداك، والله اتحداك اتحداك. يا ولد يا ولد، ايش الخصم؟ والله ان جسمك بالشنب ما تقدر ترقى. اقسم بالله العظيم ما اقدر ارقى. بعدين تعلق على لسانك السرير. رحمتك نفسيا، رحمتك، اشوفك متعقد، يحق لك. معليش يا راشد. لا لا، ترى اللي ياخذها بكثرة الصوت مو. معليش يا راشد، معليش. اليوم من ياخذها برفع الصوت. تدري انا بشي خايف؟ والله شوف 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 شوف. ابعد ولا. يلا يا عبد الرحمن، اركب اركب يا عبد الرحمن. دقيقة يا سالم، يا عبد الرحمن، اصعد اصعد وانظر إلى المعالي. بسم الله. ما رأيك بهذا المنظر؟ والله أنا جالسين نسولف. شوف بقول لك شيء، والله جالسين نسولف. بصعد أنا. يلا سم. شوف أنا كنت بصعد ترى خطأ. إيه؟ بس يوم شفتك تنافق على راشد للأسف ما شربني إني أصعد. مشينا. عاد رينا عنك أنت وراشد. طيب أنت ترى صار لك 5 أيام تصعد نفس الشيء، سوي شيء جديد. عبد الرحمن، هلا يا الغالي، كل يوم صعد. هلا يا الغالي، اهم شيء لا يجي في خاطرك شيء. ترى اليوم الجو عليك مو بزين، معليش الشكوى لله. شفت يا عبد الرحمن؟ ايه؟ فصراحة اكتشفت ان المكان هذا لازم اسوي جلسه هنا. جلسه هنا. والله انا قلت لصالح، قلت خلنا يا طويل العمر نسوي الكرك هنا. يا ولد كانك كاشت. دقيقة الكره هذه بجيبها. كانك كاشت. نبي نطلع فوق ذحين. كفو يا سالم. انت بتطيح. روح.